غديرة. ماكلة عم حبس. Normalement هكذا الطريق حتى تما، دوكا نسقموها هكذا، نسقموها هكذا حتى نلحقوا لتما. بابا دوك هذه كنا. هذه هي زموره، دوك حنا هذيك ال village اللي كنا فيه. قليعة. قليعه هذيك. ولا قلعة. ولا القلعه. هما يعيطوا لها القليعة. القلعة ولا القليعه. ما قليعه. فهمت، هي اسمها قليعة وهم يعطوا لها قلعه. القلعة. القلعة تاع القلعة القليعه. اسم تاعها قليعة ماشي قلعة. لا بالحيدوس عنده شباب نقول له على exception parce que اكبر مسجد حجري في الجزائر. ماشي حاجة ماشي، لا لا، هذا حيدوس وحده. وحنا نجوا لهاد السيبار. وكان كاين واحد monastère، église monastère مخدومة بالحجر قدام وقيله هذيك ال monastère داروه شغل. هاي تصور. كان قاري لنا صور تشبه حنا لنا كان مغلوق قاري لنا. كاين كي شغل monastère، c'est monastère. نعاودو نوليو ونقارو، هذا ما كان. اليكس هوك. ولا لازم نقدروا نافونس، نطلعوا شوية الفوق ونصوروا من الفوق. نعم. بالك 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 الصنادق. واش ما صنادق؟ صح ليك. وين راهم صنادق؟ تاع الكازوز وضحك فيهم. آه. تصوني لك باطل. بابا كي تصوني لك حبس على بالك. بصح هي كي تصوني أنتوا ديرها même pas. bien في بالك بلي راك على واحد الزوج متر، راك على لا لا باش لا تبدا تصوني. صونات لك وصدمت. انا والله غير أنا ما وقيلا كون غير طلعنا الفوق. لا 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 لا، عيانة صورنا. je vois pas، كاين parking تدخل وتطلع. يا سكتي بركي، انا رايحين ليها، انا راني نصور، انا هذه تدخل لي في الفي. شوفي ما ديريليش la pression، على بالي واش راني نصور. هذاك راني نصور في انا هذه la vidéo ندير فيها، هذه la vidéo تاع برج زموره. دوك ندير الفيديو تاع الجامع، نحكي دوك نحبس، دوك نحبس ونصور. انا اللي وندور عليك باش دير فيديو شابه. إيه، باش ندير فيديو. صور bien. باش على بالي شنو ندير. خلاص اسمح لي. على بالي شنو ندير. كاين الفيديو اللي نصورها بالطوموبيل وحدها، والفيديو اللي نحكمها نهبط ونصور بعقلي والاخر هذيك وحدها. وهذه c'est une station تاع. terrain ماشي. عادي. فيهاش بزاف كيران. روح في الديوان هنا.